السلام عليكم ورحمة الله مشاهدين القناة. أهلا وسهلا، مرحبا بكم إخواني وأخواتي. وجدتكم واحد الهمزة اللي هي ممتازة جدا. واحد طبق جا في الطبق الأول فيه تاع الطبق هذا فيه 130 متر، مصلوحة مزيان، فيه جغراف والصالة في صالة، ومهم ماكي داكشي مزيان ممتاز. هانتوما تشاهدوه في فيديو، جوج صالات وجوج غرف، وما شاء الله على داكشي ديال الكابس و ديال الفايانس. حمامات كلشي داكشي ناضي، كاين شي حاجة ناقصة. كوزينة رخام، مهم ممتاز، زلي زوين، بلاكارات ديال بيت الناس، كلشي المهم كلشي أمور كيما تنقولو مريقلة. الثمن ديالها كاينة هاد البروميل للطبق، الطبق الأول اللي هو فيه 130 متر، وكاين النص في السطح، كاين في النص في السطح تا هو نقولو 65 متر اللي كاينة. 65 متر في السطح، والمكازات هي النص فيها 63 متر، يعني همزة مخيرة والثمن مناسب. 76 مليون فيها مفاوضات. كاين هنا كتابة نوطير ماشي محامي، جات في التجزئة ديال حي النصر عين عودة. الناس المهتمين مرحبا بهم، و هانتوما تشوفوا الدار كيفاش دايرة مصلوحة مزيان، والثمن ديالها مناسب. كاين فيه جغراف وجوج صالات ومراح ودوش مهم وكوزينة. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، وانا نخلي رقم التليفون ديالي وتواصلوا معايا فيه. الثمن ديالو قلنا 76 متر، عفوا قلتلك 76 مليون، وفيها نقاش. تبقى فيها 130 متر، سطح 65، مكازا 63، يعني نص 50% في الدار، وكتابة نوطير ماشي محامي. عندهم تشوفوا الصالات، داكشي جد رائع. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو وتواصلوا معنا، وديما ديروا بارطاج القناة، وجزاكم بخير وشكرا. ونخليكم الإخوان والأخوات تكملوا هذا الفيديو ده حتى تعرفوا عليه التفاصيل كاملة. أنا نخلي رقم التليفون ديالي، واللي يعجبو مرحبا خويا أختي، اللي يعجبو يتواصل معايا، ونخلي رقم التليفون ديالي. والسلام عليكم، تحياتي لكم، شكرا جزيلا.